السلام عليكم خوتي خواتاتي، toujours في محل اثاث ثقة. اثاث ثقة تلقاو عندنا غير جديد. اليوم جبنا لكم chambre سميناها La Gazelle. هذه ال chambre هاي ليكم خوتي، la garde-robe تاعها فيها 260، فيها trois portes coulissantes، حاجة fort. نبدا les pieds تاعها انتم يشوفوها برك، حاجة من نوع الرفيع. ال côté تاعها درناه 65 على جال les costumes les tailleurs هنا باش ما يتكرسوش، كيما تحطو كيما يبقى. les séparations les côtés خدمة وحده. وزيد خاوتي المشاهدين تاعنا قالوا لنا على les chambres شوية عاليين على الماء، حنا ها جبنا لكم chambre هاي. حنا الجزائريين نحبوا نقوا من تحت، نحبوا بزاف صوالح نديروهم. جبنا لكم chambre كيما حب المشاهد تاعنا. اليوم نوري لكم هذه ال chambre هاي لكم خاوتي، بسم الله. درنا ثلاث طاجيرات تتركب اربع طبقات، اربع طبقات. حنا كي نقولوا اربع طبقات بليت ساعة. نعاود نقولوا la garde-robe تاعها، هاي la garde-robe تاعها خوتي bien finie. ال côté تاعها toujours 65 65. les costumes les tailleurs هنايا les pots تاعك ما تخافش منو كاع. نزيدو الباب troisième كذا ومثليه. خوتي المتابعين تاعنا شوفوا معانا bien propre داك، كي نقول لكم bien propre c'est-à-dire ماذا بينا نتوما ان شاء الله تجوا لعندنا وتزيدوا تشوفوا la finition مكموله، الطاجيره côté séparation خدمة واحدة. خاوتي نعاودو نولوا البونك تاعها، البونك تاعها هاوليك même design كيما تشوفي la garde-robe تشوفوا ال banc. Les tables de nuit تاعها كذا مثليه، خدمناهم في Gazelle. درنا لها tiroir كبير و bien fini و bien propre. ال banc تاعها يخرج anti-tache les quatre côtés، les quatre côtés anti-tache. هاو ليكم خاوتي ونخدمو بال anti-tache premier choix. خاوتي خواتاتي نزيدو la coiffeuse تاعها، la coiffeuse تاعها فيها 1 mètre 20 même design. واش تشوفي la garde-robe تشوفها في la coiffeuse، la coiffeuse تاعها درنا لها deux tiroirs bien fini bien propre، رايه تاع الترك حاجة moderne. خاوتي خواتاتي هذه ال chambre درنا لها السعر تاعها ب 14800 برك. زيد خاوتي المشاهد تاعنا حنا دائما نقولوا له دايرين pack promotion. هذا ال pack واش درنا فيه؟ درنا فيه matelas D 30 ال sommier coffré كاع bois كيما قلنا لكم كيما نخدموا فيه، زوج مخايل مسند بوف حاجة royale. ونزيد لكم porte-manteau، porte-manteau c'est l'importation. هذا الثقة دائما راهي في خدمتكم 24 ساعة على 24 ساعة. تابعونا في اليوتيوب في الصفحة وكثرونا les j'aime وحنا في الخدمة. سلام.